سيد الرئيس تبون، من فضلك، احنا دائرة سبدو، ولاية تلمسان، جات الغنم هنايا. منطقة سيد طاهر. لا، سبدو اصاحبي. قول منطقة سيد طاهر باش يعاوننا. خليه سيد يهدر. طاهر. خليه يهدر، خليه يهدر. اروح. خليه يهدر. دائرة سبدو، الغنم اللي دخلت راها النص ما بانش، لازم تحقق. ها هو الشعب هنا يتفرج، ها راك تسمعوا ياك، راك تسمعوا، الغنم اللي دخلت لسبدو نصها ما بانش، لازم تتدخل يا سيد الرئيس، من فضلك يا سيد الرئيس ويا سيد الوالي تاع تلمسان، لازم تتدخل يا ولاد، والوزير كان يتدخل، لازم نشوفوا الامر هذا، الخيان هذا، المجرمين هذو. ما يقول لكش عاود غدوه la liste من جديد. لسه ما تعاودش، راه موجودة الليسته. المهم لازم الغنم ومشات واه ولا لا؟ كاينة كاينة. الغنم ما بانتش ياك، 57 وهي ماشية 150. ايوا باش تكون على بالك، وصدق الله العظيم.